السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في قناة إينو أرت. أنا هاني إينو، وبنكمل مع بعض مجموعة لوميون بالعربي من البداية حتى الاحتراف. الدرس النهاردة هيكون كده ردا على سؤال اتسألناه، وكمان معلومة كده مفيدة جدا هتفيدنا في الشغل بتاع اللاندسكيب أو في الشغل الإكستيريور اللي بره اللي احنا بنشتغل بيه. طيب، اول حاجه كان في حد بيسالني هو الامثله اللي احنا بنفتحها لما نيجي مثلا نيجي من هنا وتلاقي حاجه اسمها اكزامبلز مثلا. لو فتحت حاجه من دي اعرف اتحكم فيها؟ اه طبعا نعرف ان احنا نشتغل عليها، بس مش في الموديل نفسه. يعني الموديل انت ممكن تغير خاماته، ممكن تضيف ناس، تحط حاجه جنبها، تغير ترتيبتها. لكن لو بص شايف انا عامل سيلكت على الموديل، فالموديل ده كله على بعضه ده لازم طبعا تبقى انت معاك الملف الاصلي بتاعه عشان تقدر ان انت تتحكم فيه. فده كان ردا على الجزء الاولاني. السؤال بقى التاني او معلومة النهارده ودرس النهارده، هو لما تيجي مثلا انت بتيجي تجيب حمام سباحة زي كده، بتلاقي اللاندسكيب بتاعتك قافلالك الحمام، مع انك انت المكان بتاع حمام السباحة، مع انك انت في الماكس مثلا او في البرنامج بتاع 3 دي كنت عامله لتحت. طب نعمل ايه في اللاندسكيب دي؟ هقول لك على حلين. الحل البلدي كده اللي هو اي كلام يعني، واللي ممكن نكون بنعمله عادي. في البدايه هنيجي بقى كده ونجيب ناس ونقعد هيلا هيلا يلا يا رجاله، ها نبدا نحفر مع بعضنا. ها بدانا نشيل من اللاندسكيب عشان نظهر، يلا يا شباب. الله ينور عليكم. طبعا بص اهو، بص بيقلبونا، مش بيحفروا كويس. فهنبدا نقف فوق دماغهم عشان الشغل يطلع كويس. فهتبدا انت تعمل حاجه زي كده لغايه ما تبدا تشتغل مثلا. فبص، ممكن تيجي في وقت زي اللي انا عملته ده، انك انت نزلت الارض دي شويه بسبب ان احنا حفرنا بشكل مش كويس. طب هو الحل ده الصح؟ لا، هو مش ده الحل الصح. احنا هنعمله فلاتن تاني. الحل بقى بتاعنا النهارده هو حاجه اسمها، لو انت جيت من بليس، جيت من الجزء بتاع شايف المفتاح ده اللي هو اليوتيليتيز، هتلاقي حاجه اسمها كت. وده اللاندسكيب كات ده لما تيجي بس تدوس عليه وتطلع بره، هو بيعمل لك اريا كده. المستطيل ده انت مجرد ما تدوس خلاص هو لغى اي لاندسكيب تحتيه. فاحنا ممكن ان احنا نيجي نكبر المساحه بتاعته لغايه ما تبقى فت على المكان بتاعنا. وكده بكل سهوله احنا خلاص شلنا اللاندسكيب اللي تحت حمام السباحه بتاعنا. وبالتالي بقى انت ممكن تيجي عادي بقى في اللاندسكيب، تيجي عند الووتر مثلا وتبدا تقول له انا عايز اضيف مثلا ميه هنا. فهنبدا نعمل لها برضو سيلكت وتبدا تظبط لها بقى مكانها. هي مالها كبرت قوي كده. تعالي، فبص احنا مثلا عملنا الميه عند الجزء ده، هنا لسه عاوزه تتظبط. فظبطناها كده من الاربع اتجاهات. لا نظبطها لسه، ما هي عاوز تنزل شويه، عشان كده يمكن احنا مش عارفين نظبطها اهيت. وهنبدأ من هنا نعمل كده. فبص احنا كده خلاص عملنا الحمام السباحة بتاعنا، عملناه. المية ممكن بقى نختار شكل المية اللي احنا عايزينها، تغيرها من هنا زي ما انت خدت الدرس بتاع لاندسكيب زمان في الجزء الاسينشال او الاساسيات بتاعتك، فانت خلاص عارف تعمل ازاي. فيبقى احنا كده درس النهارده جبنا حاجه من الاكزامبلز بتاعه اللوميون. عملنا فلات لللاندسكيب اهيت. في الجزء بتاع اللاندسكيب جينا هنا وعملنا فلاتن لللاندسكيب ماب، فبدأ ان هو يقفل لي حمام السباحة نفسه. انا اقدر بقى ان انا احفر اللاندسكيب دي عن طريق ان انا اخد حاجة من اليوتيليتيز اسمها كت. ومن كت اقدر ان انا اقص الحتة اللي انا عايزها اللي احنا ماسكينها، اللي هي دي اهي. فبص اللاندسكيب اهي اتظهرت مجرد بس ان انا شلت الكات. لكن مع وجود الكات كده بيبدا يشيل اي لاندسكيب تحت الموديل بتاعي. فبسهوله تروح انت حاطط الميه بتاعتك، سواء بقى كانت حمام سباحه ولا زي ما انت عايز براحتك. فدرس بسيط بس مفيد جدا ويخليك تظبط حاجتك مظبوطه. بالمناسبه انت ممكن الكات بعد ما تعمله، انت لو انت عايز تحط مثلا كان حمام السباحه واخد شكل معين فانت مش عارف تظبطها، انت ليك تاني هنا في الميه ان انت تحط كمان مره شكل تاني. لو انت مثلا النهارده، خلينا نمسك الميه دي.
فلو حمام السباحه مثلا كان شكله لسه ما كملش بسبب ان هو واخد شيب مثلا معين، فممكن تكمله بميه تانية، بص، او ميه تالتة. فانت الموضوع يعني براحتك اهوت، ما عندناش مشكله في الميه. كانت مشكلتنا في ان ازاي نشيل اللاندسكيب بطريقه بروفيشنال. ما تقعدش بقى انت تجيب بقى الناس بقى بتوع الفاعل دول ويبدا يحفروا ويشيلوا لنا. لا لا، سيبك من الكلام ده، ده مش بروفيشنال. هي الصح بتاعها ان احنا نيجي من بليس ونختار كات يروح شايلها لنا بكل بساطه. اتمنى لكم يا رب التوفيق، وشكرا لكل الناس الجميله بجد اللي بتكتب لنا كومنتات جميله زيها فعلا. وده نابع يعني اكيد من ان هم ناس محترمه جدا وناس بجد احنا بعزهم وقدروا اللي احنا بنعمله. فميرسي لكل واحد كتب كومنت او ما كتبش، ميرسي لكل واحد عمل شير او ما عملش، ميرسي لكل واحد عمل سبسكرايب او لسه ما عملش. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.